البنات، coucou الفتيات، coucou فتيان، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الظروف ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم في القناة ديال اختكم لبنى، اللي هي قناة لبنى بدراوي، اللي معروفة بقناه صحتي في جمالي وجمالي في صحتي. هذه شحال ديما قلت لكم، رجعت نقول لكم ان شاء الله. مرحبا بكم، معكم اختكم لبنى من قناة لبنى بدراوي، اللي هي قناتي في جمالي في صحتي وصحتي في جمالي. المهم، كنبغي نخلق لكم واحد الجو في la vidéo باش ما تمليش من la vidéo. اختي، خويا، الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتشوفي القناة ديالي، ما تبخليش عليا ب les likes، ب les commentaires، ب les j'aime وب les partages. وما كرهتش هاد la vidéo هذا يوصل 1000 like و1000 commentaire و 3000 vues، بركة 3000. المهم، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بزاف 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 ديال الاخوات والاخوان اللي كيقولوا لبنى vraiment شكرا لك بزاف، كنستافدوا منك، وهذا الشيء اللي بغيت انايا. ما كرهتش كما كتستافدوا مني حتى انايا تعاونوني ب les partages وب les likes وب les commentaires. واي حاجة بغيتوها كنديرها لكم، اي وصفه بغيتوها كنديرها لكم، كنقلب عليها، كنخدمها، كنهادي وتنجربها وكنجي وكنديرها لكم. donc فضلا وليس امرا، الا كنتي من المحبين ديال لبنى بدراوي، ديري واحد like و commentaire و partage وصافي، هادشي اللي كاين. كما كتشوف في la vidéo ديال هذا النهار، بزاف الاخوات لبنى ولا الاخوان لبنى، بغينا نقصوا ماشي في الوزن، نقصوا من الكريشه. le corps ديالك عاجبك، كتبغي تلبسي اختي كسيوه، كتبغي تلبسي la jupe، كتبغي تلبسي كسيوه جا قصيرة ولا مجموعه، اختي لقيت لك الحل. مرحبا بك اختي عندي، نعطيك جوج وصفات اللي هما vraiment زوينين بزاف وما اتعذبيش فيهم. اول حاجه، كملي la vidéo تاع التالي باش تستافدي منه دقه بدقة وما تجيش تسوليني في ال commentaire فوقاش ناخذو وعلاش وكيفاش، حيت la plupart الناس شنو كيديروا؟ كيقبطوا la vidéo، كيتفرجوا في الاولى، كيجيو التالي كيتفرجوا، ما كيفهموا والو، وكتقول لك جدي فوقاش ناخذها، شحال من مادة، شحال من هادي، وانا حاطه كلشي في la vidéo. المهم، كما قلت لكم، بزاف ديال الاخوات والاخوان كنبغيو مني وجبد، كنبغيو نحيدو هادي كريشه ونخليو le corps ديالنا كامل، حيت la plupart ديالنا منا حنايا مني وجبد ملي كنبغي ندير ريجيم كان بالي في وجهي هو الاول، كتبقى الكريشه كما هي وكتبان لي في وجهي كما الاول. سمحوا لي لا صداع، لان vraiment تيكون ساعات كنوض ندير la vidéo كنوض صداع، ما عندي ما ندير. لا تباتو ما نبقاش ندير لكم les vidéos. كما قلت لك حبيبه ديالي، كاينه جبت لك واحد الحل اللي يحيد لك الكريشه ويحيد لك الجنيبات و le corps ديالك يبقى هو هذاك، la taille ديالك تبقى هي هذيك. اختي تبقاي كي قالت الكلمة تولي bomba، كي محيده، جنيبات مقادين، les hanches باينين، مناطق انثويه مقاده، كلشي مقاد. اول حاجة نعطيك واحد، نسولك وتجاوبي راسك في ال commentaire وتجاوبي راسك. اول حاجة كتخصك تعرفي بان الكريشه، واش عندك كريشه ديال الشحمه ديال الماكلة اللي la graisse فيها، ولا عندك les gaz في المصيرات ديالك، اللي هو عندك la constipation اللي هو القبض ما كتخرجيش. باش تعرفي، تقولي اختي باش نعرف هذا الشيء هذا، غتعرفيه الا كنتي كتنفسي بالوجع، الا كنتي ما كتدخليش الحمام بزاف، الا كنتي كتاكلي الحار وكيجيك الحرق في المصارن، الا كنتي كتاكلي الحامض وكيجيك الحرق في المصارن. هادو اربعة باش تعرفي واش عندك هذا، واش عندك les gaz ولا la graisse اللي هي الشحمه الزايده. الا عرفتي هذا الشيء هذا، الا كان عندك les gaz، اول حاجة غتاخدي خل ديال التفاح، صوبيه ولا شريه، غير خصك تشريه مصدر موثوق منه اللي vraiment يكون شي حاجة زوينه. كما قلت لك اختي، الخل ديال التفاح تاخديه من مصدر موثوق منه ولا تاخدي تصوبيه نتينا، ما عنديش مشكل. غير هو البنات، الا صيبتيه نتي ديري معلقه صغيرة في طرو ونص د الماء الا صوبتيه نتي. الا شريتيه غديري معلقه، جوج معلقات صغار ولا معلقه كبيرة في لتر د الماء، صافي. وكتبقاي تاخديها البنات قبل ما تاكلي بنص ساعه. الا كانوا المصرنات وكان les gaz، كتدخلي الحمام بواحد السهولة والكريشه ديالك كتهبط، ما كتبقاش عندك. كان عندك les gaz، كان عندك الشحمه، ولا كانت عندك la graisse، ولا الكريشه خارجه من الماكله، انا جبت لك ال sirop اللي يهنيك منها وتخليك la taille ديالك barbue، زوينة ومقاده les hanches ومقاده لك la forme ديالك هي هذيك. اللي هو البنات Turbo Drain. Turbo Drain جاي من ال drainage، جاي من النقص، شي حاجة كينقص لنا. Turbo Drain البنات vraiment شي حاجة زوينة بزاف بزاف بزاف. اللي عجبني فيه ماشي مر، ماشي حامض، ماشي جاي délicieuse، جاي شي حاجة زوينه، جاي léger، جاي خفيف. و les goûts اللي فيه زوينين بزاف. les goûts اللي فيه كاين هذا ديال ال pêche، ديال الخوخ، وكاين ديال الاناناس، كاين 3 goûts. وكاين normalement اللي كيخرج لي بزاف واللي كياخذوا عندي الناس بزاف هو هذا ديال ال pêche، ديال الخوخ. Vraiment البنات ال pêche جاي pêche، جاي خفيف، جاي pêche، ديال ال pêche هو اصلا خفيف في le goût، خفيف في المذاق ديالو، خفيف في عليك نتينا كاكل. Vraiment زوين البنات بزاف بزاف بزاف. هاد Turbo Drain vraiment شي حاجة غزاله كما قلت لكم البنات، vraiment شي حاجة زوينة بزاف بزاف، واللي يقدر يعجبك انت اختي، وماشي يقدر يعجبك وغتحماقي عليه. 10 jours كيبان لك النتيجة ديالك، في 10 ايام كتبان لك النتيجة ديال الكريشه كتبقى تهبط الجنيبات. هي مكتوبة فيه draineur كيدريني، minceur كينقص، efficace، شي حاجة top. تلقايها هنايا من التحت. وكما قلت لكم البنات بالنسبة هذا البنات، سمحوا لي بزاف ملي كنبغي ندير لكم la vidéo من البارا، هذا هو المشكل، كيجي client. المهم البنات كما قلت لكم انا كنشارك معكم كلشي. كما قلت لكم على Turbo Drain، تقولي لي كيفاش ناخذو. غتاخديها اختي، غتاخدي هاد البواطه هادي ديالو، راه فيها ابتداء من 5 ml حتى 45 ml. انت تعمري هاد 45 ml، كي تكون عندك اياها هذيك 45 ml، تعمريها في طرونس د الماء. ديري هذه في طرونس د الماء، الماء يكون معدني، يكون زوين، يكون مزيان. الا ما كان عندك الروبينه اختي، قبطيه وغليه وخليه يبرد وعاد خدمي به، صافي. كتقبطيه هادي، كديريها في واحد القرعة ديال الماء اللي هي يترو ونص، وكتبقاي النهار كامل، ماشي قبل الماكلة ولا مور الماكله، لا، النهار كامل وانت كتشربيه. بيجيك عطش شربي واحد الكاس، المهم على حسب الماء تشربي، يجيك عطش شربي واحد الكاس، تتكمليها النهار كامل. بقات لك شي حاجة شوية ما تزيديش عليها، غترميها وتولي عاوتاني ديري مطايه اخرى لغدا وانتينا غادا. تقريبا 10 jours انا قلت لك البنات كيبان لك الفرق، شي حاجة زوينة بزاف بزاف. وحتى الثمن ديالو راه زوين في la pharmacie، في pharmacie، parapharmacie plutôt، ثمنه زوين بزاف و efficace، اللي هي efficace efficace. ونبغيكم تجربوها البنات وتردوا عليا، شي حاجة غزاله. راه تينقص لك تقريبا 29 milligrammes par dose في la journée. Vraiment راه زوين بزاف Turbo Drain، زوينه. بغيتي اختي ديال ال pêche خودي، بغيتي ديال الاناناس خودي، وصافي. يلا جينا la fin ديال la vidéo. كنتمنى من الله ما تبخليش عليا ب les likes ديالك، ب les commentaires. الى فيديو مقبل ان شاء الله، ما تزادكمش، كنموت عليكم.